السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة وهو يبين فلسفة الدعاء: عندما يبكي الرضيع ويصرخ طلبا للحليب من شدة الجوع، يتدفق الحليب في ثدي الأم، ولا يعرف الطفل حتى اسم الدعاء، ولكن كيف تستدل صرخاته الحليبة؟ هذا ما جربه الجميع. فقد لوحظ في بعض الأحيان أن الأم لا تشعر بوجود الحليب في ثديها، ولكن صرخة الرضيع تجلبه تلقائيا. فهل صرخاتنا أمام الله تعالى عاجزة عن شيء؟ فهل صرخاتنا أمام الله تعالى عاجزة عن جلب شيء من عنده؟ كلا، بل تجلب وتجلب كل شيء. ولكن العميان الذين يدعون أنهم علماء وفلاسفة لا يقدرون على رؤية ذلك. لو فكر الإنسان في فلسفة الدعاء واضعا في الحسبان ما بين الطفل والأم من علاقة، لفهم الموضوع بمنتهى السهولة. إنه لفضل الله تعالى علينا الأحمديين أن معظمنا صغارا كانوا أم كبارا يعلمون بأن المرأة لو خضع أمام الله تعالى باضطراب وتضرع وتواضع ودعاه سبحانه وتعالى لاستجاب لأدعيته. وثمة أحداث لاستجابة الدعاء تدهش الآخرين أيضا. يكتب إلي كثير من الناس أنهم في بعض الأحيان يئسوا من كل طرف، وهذه الحالة تطرأ على الإنسان في بعض الأحيان. ففي ذلك الوقت دعوا الله تعالى فأنزل فضله الذي قوى إيماننا. تأتيني بعض الأحداث من هذا النوع في التقارير المختلفة، وسأسرد عليكم بعضها. كتب ناظر الدعوة إلى الله في قديان، قال: أخبرني أمير محافظة هو شيربور بأن الناس في قريته كهيرا أشروال
كانوا قلقين جدا بسبب عدم نزول المطر قبل بضع سنوات، حتى أن مستوى ماء الآبار أيضا كان قد انخفض كثيرا. فطلب أهل القرية التي معظمهم سكان هندوس من داعية الجماعة المحلي أن يدعو الله تعالى، وكانوا على يقين تام أننا لو طلبنا من الداعية الأحمدي الدعاء لنزل المطر حتما. باختصار أخبرهم داعيتنا أولا بآداب الدعاء في الإسلام وصفات الله تعالى، ثم أما الدعاء، فاستجاب الله تعالى دعاء داعية الجماعة الأحمدية وأنزل مطرا غزيرا خلال ساعتين أو 3، وأدلى بشهادة على كونه سميع الدعاء. وكان لهذا الحادث تأثير إيجابي على القرية كلها بفضل الله تعالى، وقال أهلها بصراحة أن المطر نزل ببركة دعاء الأحمديين. كذلك كتب أمير الجماعة في فيجي قال: أخبر داعية توالو قبل زيارتي لها، وهي جزيرة صغيرة قريبة من فيجي، بأنه لم ينزل هنا المطر منذ مدة، والمطر وسيلة وحيدة للحصول على الماء. فقبل زيارته لها كتب إلي أيضا رسالة طالبا الدعاء لنزول المطر. يقول: حين وصلنا توالو أبدى أهلها قلقا شديدا، وقالوا: كاد الماء هنا أن ينفذ نهائيا. كنا قد وصلنا في المساء، فأعلنت في الليلة نفسها قبل صلاة العشاء أننا في السجدة الأخيرة من الصلاة سنقوم بالدعاء لنزول المطر. فتقبل الله تعالى الدعاء ونزل المطر بفضل الله في الليلة نفسها، وبعدها نزل المطر 3 أو 4 مرات، مع أن الأرصاد الجوية أنبأت بجفاف الطقس لمدة طويلة. ثم حيثما ذهبنا هناك قال الناس: نزل المطر بسبب مجيئكم إلينا. فقال أسقف كاثوليكي وأحد كبار الزعماء لقبيلة فونوفوتي: إنه فضل الله تعالى وأدعية الجماعة وأدعية خليفتكم بأن المطر نزل هنا بشكل خارق للعادة، ولم يتسبب هذا المطر في ازدياد إيمان الأحمديين فقط، بل أصبح آية على صدق المسيح الموعود عليه السلام أيضا. في بعض الأماكن يصبح نزول المطر آية نصرة الله تعالى واستجابته للدعاء، وفي بعضها يصبح إمساك المطر آية لاستجابة الدعاء، سواء قبل الناس الإسلام أم لم يقبلوا، ولكنهم يعترفون حتما بأن إله الإسلام يستجيب الأدعية. هناك بلد في إفريقيا واسمه غيني بيساو، يقول داعيتنا المحلي فيها السيد عبد الله: ذهبنا للتبليغ إلى قرية اسمها سنجاك كنغسا، وجمعنا الناس وبلغناهم رسالة الجماعة الأحمدية، وحين كنا نبلغهم بدأ المطر ينزل بغزارة، بحيث لم يكن يصل صوتي إلى الحضور بسبب صوت المطر، وشعرنا بأن الناس سيغادرون المجلس لأنهم كانوا قلقين وأرادوا الذهاب. حينها دعوت الله تعالى قائلا: يا رب، هذا المطر منك، والرسالة التي أتيت بها هي أيضا منك، ولكن بسبب هذا المطر لا تبلغ الناس رسالتك هذه ولا يتمكنون من سماعها، وهم على وشك الانسحاب والمغادرة.
يقول الداعية: ما إن دعوت هذا الدعاء أوقف الله تعالى المطر، وبلغنا الرسالة قرابة 150 شخصا موجودين هناك، وبايع جميعهم بعد التبليغ بفضل الله تعالى. هنا إمساك المطر بعد الدعاء، حيث زاد داعيتنا إيمانا. كذلك أرى الناس هناك إلها مستجيب الدعوات. يسأل الناس كيف يمكن رؤية الله تعالى، فاعلموا أن الله تعالى يوري نفسه بإظهار قدراته. فالذين كانوا على وشك مغادرة ذلك المجلس بسبب المطر حين رأوا فضل الله تعالى هذا ظلوا جالسين، بل قبلوا الأحمدية أي الإسلام الحقيقي. كذلك كتب داعية في بندو ندو السيد الحافظ مزمل وقال: خرجت مع الداعية المحلي وخادمين لزيارة قرية، وبدأ في الطريق هطول المطر الشديد، وكان من الصعب مواصلة السفر لأن الطريق كان غير مرصوف وزالقا جدا. فوقفنا في مكان ودعونا: يا رب، إننا في الطريق إلى تبليغ رسالة مسيحك، فأنزل علينا فضلك ليزول كل حاجز دون الطريق. وكنا قد أطلعنا الناس في تلك القرية على مجيئنا، فكانوا مجتمعين منتظرين، فاستجاب الله تعالى دعاءنا فورا، وتوقف المطر، مع أنه كان يبدو أن المطر سيستمر إلى المساء. لذا كنا قلقين جدا، ولكن الله تعالى أنزل فضله، فوصلنا إلى تلك القرية في الوقت المناسب، وعقدنا برنامج التبليغ والتربية. ثم كتب الداعية في سويسرا السيد وهاب طيب عن إمساك المطر نتيجة الدعاء، وقال: اشترت الجماعة قطعة أرض في منطقة زخول لبناء المسجد، وخطط لعقد برنامج لغرس نبتة هناك علامة للسلام، ودعي إليه بعض الضيوف الآخرين أيضا. وبحسب النشرة الجوية كان سيهطل مطر شديد في ذلك اليوم، ولأن البرنامج كان سيعقد في الهواء الطلق، لذا كنا قلقين جدا. وكتبوا إلي أيضا للدعاء، وتلقيت منهم عدة رسائل بهذا الخصوص. قال: حين ذهبنا هناك يوم عقد البرنامج بدأ المطر الغزير ينزل، وفي الظاهر لم تكن أي علامة لإمساك المطر، ولكن بسبب الأدعية أنزل الله تعالى فضله، وتوقف المطر نهائيا قبل ساعة واحدة من بدء البرنامج، وطلعت الشمس. كان رئيس البلدية المحلية أيضا قد حضر تلك المناسبة، فقال مستغربا: هل حجزتم الطقس أيضا لبرنامجكم؟ فأخبرناهم أننا دعونا وكتبنا إلى خليفتنا أيضا للدعاء، وكنا نأمل أن الله تعالى سيكرمنا بفضله. فهكذا كان البرنامج ناجحا، ونشرت الجرائد المحلية أيضا خبرا عن ذلك، وبذلك وصلت رسالة الجماعة إلى كثير من الناس. لا شك أننا لا نحجز الطقس ولا نستطيع فعل ذلك، ولكننا نخضع أمام ذلك الإله الذي يخضع لأمره الطقس، وهو الذي يوري مشاهد قدرته. والآن أقدم بعض الأحداث الأخرى لاستجابة الدعاء غير التي تتعلق بالطقس. إن إلهنا ليس إله الطقس فقط،
بل هو القادر المطلق ويسمع كل نوع من الأدعية وله صفات لا تحصى، فهو يري تجليات صفاته. يقول السيد متين معلم الجماعة في بنين: قبل أيام جاءني أحد المبايعين الجدد وطلب مني الحضور إلى بيته لأن زوجته تعاني حالة صعبة للغاية، فأخذت زوجتي معي ووصلت إلى بيته لأن الأمر كان يتعلق بالولادة، فكان ثمة حاجة أن تكون هناك امرأة للمساعدة. كان موعد الولادة لديها قريبا جدا، إلا أنها تعرضت لحمى شديدة أدت إلى تقلص الرحم، الأمر الذي كان يعيق عملية الولادة. قال للمبايع بأنه قد حدث معها هكذا مرتين، وكنا أمام وضع بحيث ننقذ الطفل أو أمه، فسعينا لإنقاذ الأم وضحينا بالطفل في المرتين السابقتين، وهذه هي المرة الثالثة. فقال له المعلم بأننا في هذه الحالة نقوم عموما بالدعاء إضافة إلى الدواء، ونكتب إلى إمامنا أيضا من أجل الدعاء، فبما أنه ليست هناك إمكانية الآن للكتابة إلى حضرته والوقت ضيق، فنستخدم الدواء ونقوم بالدعاء. يقول المعلم بأنني بدأت بالدعاء سألنا المولى بأسمائه الحسنى وبوجه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قرأت الفاتحة ونفخت على الماء وأرسلته لتشرب زوجة المبايع. يقول المعلم: لقد فعلت ذلك مرتين أو ثلاثة، فلما كانت المرة الثالثة رجع المبايع مسرورا وقال: لقد أنقذ الله تعالى زوجتي ورزقني ابنا والحمد لله. وهكذا زاد إيمان هذا المبايع الجديد بذات الله تعالى وبالدعاء أيضا، ومنذ ذلك الوقت هو الآخر قد أصبح يركز على الدعاء بكل مواظبة وتواضع واضطراب. ويكتب أمير الجماعة في كينيا عن أحد المرضى فيقول: كان رئيس أحد فروع الجماعة مريضا، فلما ذهبنا لعيادته أخبرنا بأنه تلقى من مشفيين 2 ردا أنه لا يرجى شفاؤه، فقال بأن حالته الصحية يرثى لها وفي أي وقت ستسمعون خبرا سيئا. كان لون بشرته قد تغير وجسمه قد برد وكان يبدو بلا حياة، واسيناه وشجعناه على أن لا يفقد الأمل. فقال له المعلم: ادعو أنت أيضا، وإنني أكتب رسالة الدعاء إلى الخليفة. ثم يقول المعلم: فلما ذهبت إلى هذا الفرع من أجل إقامة صلاة الجمعة زرته أيضا، فلاحظت أن حالته تحسنت، وبعد أيام قليلة وصله رد على رسالته التي كتبتها لي، وكان الرد بأن الله تعالى سيشفيه شفاء كاملا إن شاء الله. يقول: وبعد ذلك أخذت صحته تتحسن رويدا حتى إنه بعد فترة وجيزة استعاد صحته كاملا، والآن يقوم بأعماله كالمعتاد. لقد من الله تعالى عليه بحياة جديدة بواسطة الدعاء، مما زاده إيمانا ويقينا. ويكتب أمير محافظة كرناتك بالهند بأن السيد حسين رئيس أحد فروع الجماعة يقول بأنه أصيب بورم في المخ، فأدخل المستشفى، وقال له الأطباء بعد الفحوص بأنه لا علاج له غير العملية الجراحية، وهناك خطر كبير أن يفقد حياته خلال هذه العملية. فكتبوا لي من أجل الدعاء، وكان الرد على رسالته
أن يشفيه الله شفاء كاملا عاجلا لا يغادر سقما. يقول بأنه ظل على حاله إلى أن فحصه الأطباء بعد شهر، فاندهشوا لأنه لم يكن هناك أثر لورم المخ. هذا كان محض فضل الله تعالى ونتيجة للأدعية، بحيث شفي السيد حسين شفاء كاملا. ثم هناك مريض آخر يكتب عنه الحافظ إحسان سكندر داعية الجماعة في بلجيكا، فيقول: كان أحد الإخوة الأحمديين السيد داود مريضا، فأدخل المستشفى، وظهر بعد الفحوص أنه يعاني من تليف كبده وفشل كليتيه ورئتيه، وإضافة إلى ذلك تعرض لصدمة قلبية في المستشفى، فأحيل إلى التنفس الاصطناعي. وبعد قليل أظهر الأطباء يأسهم من حياته، فأرسلت عائلته طلبا إلى الجماعة من أجل المساعدة في مراسم جنازته. يقول الحافظ إحسان سكندر بأنه كتب إلي للدعاء، وطلب من أفراد الجماعة أيضا أن يدعوا بحرارة. فلما ذهب وفد من أفراد الجماعة بمن فيهم الحافظ إحسان سكندر ورئيس مجلس أنصار الله وسكرتير التبليغ من أجل تفقد حالة المريض، قال لهم الأطباء: كنا نعطي المريض دواء إلا أن جسمه لم يكن يقبله، ولكن حصلت معجزة بحيث أصبح جسمه يقبل الدواء الآن، وبالتالي صحته أخذت تتحسن. قلنا للطبيب بأن هذه المعجزة ظهرت بواسطة الدعاء، ولقد من الله تعالى على المريض بحياة جديدة. وهناك أحداث أخرى متفرقة حول استجابة الدعاء، وهي تزيد أفراد الجماعة علاقة بالخلافة والجماعة، وتزيدهم يقينا بصدق الجماعة، وتزيدهم إيمانا بالله تعالى. يقول السيد مصطفى الذي يعيش في السعودية: لقد كتبت إليكم من أجل الدعاء ليتم نقلي في وظيفة إلى مدينة معينة، وذلك لأقيم مع عائلتي المقيمة في تلك المدينة. يقول: كان ذلك مستحيلا في الظاهر، ولكن بعد دعاء حدثت معجزة، إذ بدأت سلسلة من نقل الموظفين من مكان إلى آخر، وكان رقمي 33 بين الراغبين في الانتقال، وأصبحت الآن في الرقم الأول، أي حان دوري الآن، وستعطي لي الفرصة للانتقال عندما يتيسر ذلك، وهكذا ستتاح لي الفرصة لأقيم مع عائلتي. يقول: هذه ليست أقل من معجزة بالنسبة لي، كل واحد يعرف ظروف أكثر من غيره، فإن بعض الأمور قد تبدو صغيرة وعادية، ولكنها تكون غير عادية بالنسبة للذين كانوا يمرون من تلك الظروف، وهم يعرفون أكثر ويدركون أن الذي حصل لهم بفضل الله تعالى وبالدعوات كان مستحيلا في الحقيقة. هناك حدث آخر نقله السيد لطيف معلم الجماعة في مقاطعة موروغورو في تنزانيا، يقول: سرقت من مسجد الجماعة بطارية النظام الكهربائي الذي يعمل فيه على الطاقة الشمسية، فلما علم أفراد الجماعة في اليوم التالي قرروا أن يدعوا الله تعالى بدلا من إعلام الشرطة، لأن الشرطة ستسجل القضية عندها ثم لن يحدث شيء، فرأوا الأفضل أن يخضعوا أمام الله تعالى ويدعوه ليعاقب الله من سرق البطارية فيعيدها للمسجد. يقول: لقد اجتمع بعض غير الأحمديين أيضا عند سماعهم خبر السرقة، ومن خلالهم انتشر في القرية كلها أن الأحمديين دعوا بأن يبطش الله تعالى بمن سرق البطارية ويعاقبه. وأخذ غير الأحمديين يقولون بأن أدعية الأحمديين تستجاب كثيرا، لأجل ذلك فلا مناص للسارق الآن، إذ إنه سيؤخذ ويتلقى عقابا. فلم يمضي غير يوم واحد وبعده
حتى جاء السارق في جنح الليل ووضع البطارية أمام بيت رئيس الجماعة. وهكذا سمع الله دعاء الأحمديين، وزاد هذا الأمر إيمانا غير الأحمديين أيضا باستجابة دعاء الأحمديين وأنهم صالحون وصادقون. لقد اتضح من هذا أن لصوص تلك المنطقة يخافون الله على الأقل، فخافوا اسم الله، ولكن قلوب مشايخ باكستان نزعوا نهائيا خوف الله تعالى، إذ أنهم يخالفون أوامره بسم الله، وهم الذين قد أحدثوا الفتنة والفساد في القوم كله. رحم الله هذا القوم وأنقذه عاجلا من هؤلاء الظالمين. يقول رئيس المبلغين في غينيا كوناكري: أبدى الشاب المخلص السيد سليمان عن رغبته في وقف الحياة وخدمة الجماعة، فأشرنا عليه بالتسجيل في الجامعة الأحمدية بسيراليون، فقبل اقتراحنا بكل سرور وأخذ يستعد للذهاب. فلما دعونا والديه غير الأحمديين في مركز الجماعة لأخذ موافقتهما، سر لما سمع من التفاصيل، إلا أنهما أخذا كل المعلومات ووعد بالمجيء بعد يومين. وبعد ذهابهما استشار شيخهما الذي حرضهما ضد الجماعة، فرفعا في المحكمة قضية قال فيها أن الجماعة الأحمدية جماعة غير مسلمة، وهي جماعة متشددة، وبالتالي تغسل مخ ابننا وتجعل منه متشددا. فلما علموا ذلك قلقوا جدا وكتبوا إلي للدعاء، فرددت عليهم: من الله عليكم بفضله، عليكم بمواصلة السعي مع التركيز على الدعاء. يقول داعيتنا أن الشرطة عندما بحثت في الموضوع عرفنا لهم الجماعة وأعطيناهم بعض الكتب، فلم يقم ضابط الشرطة بإلغاء القضية بحسب، بل قال لي أيضا: الإسلام الذي قدمته يبدو لي صحيحا وآمنا أكثر. ثم قال: أعطني مزيدا من المعلومات لأنني أيضا أريد الانضمام إلى هذه الجماعة. يقول السيد مستنصر داعيتنا في إحدى المناطق في مالي: قلنا للإخوة أن يحاولوا الاشتراك بكثرة في الجلسة السنوية هذا العام، ولكن المكان الذي تعقد فيه الجلسة بعيد من منطقتنا، إذ يبعد 400 كيلومترا تقريبا، ومعظم الناس في منطقتنا فقراء، وأجرة السفر إلى ذلك المكان تربو على 10,000 فرنك سيفة للشخص الواحد، ومن الصعب جدا على الناس الفقراء أن يوفروا هذا المبلغ الكبير حتى يسافروا للجلسة بجميع أفراد العائلة. ويقول داعيتنا إن أحد الإخوة من جماعته اسمه السيد يحيى يشتغل في صيد السمك ويبيعها في السوق لكسب المعاش، وقد وفر على مدى عام كامل بالكاد أجرة السفر لشخص واحد، فقال: لقد اشتركت أنا في الجلسة في العام الماضي، أما في هذا العام فقد قررت أن أرسل زوجتي، إذ ليست عندي نقود إلا لتذكرة شخص واحد. فقلت له: ما دامت نيتك حسنة فحاول أنت أيضا الاشتراك فيها، وادعو الله تعالى أن يهيئ لك من صيد السمك ما يوفر لك نقودا للسفر. ثم حدث أن جاء هذا الأخ إلى مركز الجماعة قبل يوم من انطلاق القافلة للجلسة في 8:00 مساء، وفي يده سمك كبير يبلغ وزنه 12 كيلوغراما تقريبا. وقال: عندما ذهبت البارحة للصيد دعوت الله تعالى كثيرا وقلت: يا ربي، إن الركب سوف ينطلق غدا للاشتراك في الجلسة ولا أملك نقودا للسفر، فانصرني لأشترك فيها. وعندما سحبت الشراك عصرا ووجدت فيه سمكا، وعندما أخرجته إلى الشاطئ اشتراه مني شخص بمبلغ 18,000 فرنك سيفة، ولكنني استأذنته لآتي به إليكم لأريكم إياه، وببيع هذا السمك حصلت على مبلغ أستطيع به أنا وزوجتي السفر للاشتراك في الجلسة، بل توفرت أيضا بعض النقود. أقول: انظروا كيف يقوي الله تعالى إيمان الأحمديين ويقينهم بالخلافة من خلال إجابة أدعيتهم. لقد روى السيد إدريس تراوري من مالي ما حدث معه عام 2008، علما أنني زرت غانا في تلك السنة،
واشتركت في جلستهم السنوية بمناسبة يوبيل الخلافة، وقد اشترك السيد إدريس أيضا في تلك الجلسة. فقال في بيان تلك الأحداث: كنت أربي الدواجن ولكني تركتها وسافرت إلى غانا، فماتت الدواجن كلها في غيابي. عندما علم الشخص الذي كنت أقوم بالتجارة بأمواله أنني أحمدي، وذهبت للاشتراك في جلسة الأحمديين، وماتت الدواجن في غيابي، ازداد معارضة لي. وبعد عودتي من غانا بعث لي رسالة قال فيها أن أعيد له 150,000 فرنك سيفا خلال أسبوع واحد. فقلقت على ذلك كثيرا، إذ لم أملك هذا المبلغ، فمن الممكن أن يسيء إلي هذا المعارض. فظللت أدعو الله تعالى على مدى الليل أن ييسر أموري، لأني كنت قد سافرت للاشتراك في الجلسة حبا للخليفة. ثم أريت في المنام مكانا معينا سقطت فيه الغلال من شاحلة وأنا كنت أجمعها. عندما استيقظت في الصباح ذهبت إلى ذات المكان الذي أريده، ولم أجد شاحنة، غير أنني وجدت غلالا ساقطة هناك وبدأت في جمعها. وأثناء ذلك وجدت ظرفا بلاستيكيا أبيض اللون، فتحته ووجدت فيه مبلغ 180,000 فرنك سيفا. سألت الناس في الجوار عن الموضوع، وقيل لي أن شاحنة كانت واقفة هنا ولكنها غادرت الآن إلى السنغال. فقلت لهم بأني وجدت هذا المبلغ، وإن كان هذا المبلغ لأحد فيأتي ليستلمه مني، ولكن لم يأتي أحد لاستلامه. ثم جاءني، يواصل ويقول: ثم جاءني صاحب الدين مساء طالبا دينه، وبدأ يسيء إلي، فقلت له: عليك أن تصبر وسأسدد دينك، إذ قد دبر الله لي تسديده. فسددت له دينه. يقول الراوي بأنه قد مضت على هذا الحادث عدة أعوام ولم يأتني أحد طالبا المبلغ المذكور. ويقول السيد حفيظ الله بهراونة داعيتنا في ألمانيا: ذات مرة لقيت السيد إحسان من لبنان وقد بايع حديثا، وذكر لي بعض المشاكل التي كان يواجهها بشأن طلبه اللجوء في ألمانيا، وكانت الشرطة أخبرته أنه سيعيدونه إلى بلده في أي وقت، ولكن الله تعالى أراه معجزة إجابة الدعاء، وبذلك قوى إيمانه. وبيان ذلك أن رجال الشرطة كانوا يحسبون أن طلبه للجوء لن يكلل بالنجاح وسيعاد إلى بلده، ولكنه أعطي حق الإقامة في ألمانيا ل3 سنوات، وهو سعيد جدا بذلك، ويقول للناس أن هذه المعجزة قد حدثت بسبب الدعاء. أقول إن الله تعالى يوري غير المسلمين أيضا مشاهدة إجابة أدعية الأحمديين، فتجعلهم هذه المشاهدة يعترفون بأن إله الإسلام يجيب الدعوات. يقول السيد ميرزا محمد أفضل من كندا أنه سافر إلى مدينة غرب فانكوفر للاشتراك في مؤتمر الأديان، وفي أثناء ذلك أخذ من دليل الهاتف رقم شخص سخي واتصل به وقال بأننا نريد أن نعقد مؤتمر الأديان هنا ونود أن نلقاك. فرحب بنا واستضافنا في بيته وسمح لنا بأداء صلاة الظهر والعصر في بيته، ووعد بمساعدتنا قدر الإمكان في عقد المؤتمر. عندما كنا على وشك الخروج من بيته قال لنا بكل تواضع أن ابنه قد رزق ب3 بنات، فادعوا الله تعالى أن يرزقه بولد ذكر. فرفعنا أيدينا في الحال ودعونا له، وقلنا بأننا سنكتب إلى خليفتنا ونطلب منه الدعاء لهذا الغرض. ثم اتصل بنا بعد 1.5 سنة وكان سعيدا جدا، وقال: لقد رزقه الله حفيدا. أقول: لقد سردت هذه
أو قد سردت هنا بضعة أحداث تدل على إجابة الدعاء. يقول المسيح الموعود عليه السلام إن مشاهد إجابة الدعاء ملحوظة في قانون الطبيعة. لقد ذكرت في بداية الخطبة أو ذكرت في بداية الخطبة أن اللبن يضر في ثدي الأم نتيجة صراخ الطفل، فهذا الأمر أيضا من قانون الطبيعة. فيقول عليه السلام بأن الله تعالى يوري مشاهد حية في كل زمان بحسب هذا القانون، ولكن هناك بعض المقتضيات والشروط أيضا لإجابة الدعاء، وعلى المرء أن يحققها إذا أراد أن يكون جزءا من هذه المشاهد الحية لإجابة الدعاء. يقول المسيح الموعود عليه السلام أن من أهم مقتضيات الدعاء أن يعمل عملا صالحا ويعتقد اعتقادا صحيحا، والذي لا يحسن اعتقاده لا يعمل صالحا ثم يدعو الله تعالى فهو يمتحنه. إذن فكما هناك حاجة لتقوية الإيمان من حيث الاعتقاد، كذلك لابد للمرء أن يحسن حالته العملية عاملا بأوامر الله تعالى، إذ لا يمكن أن نلتزم بالصلوات الخمس عاملين بأمر الله تعالى ولا نؤدي حقوق الناس الأساسية، ثم نذكر الله تعالى ونذكر أداء حقوق الناس عندما نواجه مشكلة ما. بل يجب أن نحسن حالتنا الاعتقادية أولا، والحق أنه لا يكفي تحسين الحالة الإيمانية فقط، بل يجب كسب الأعمال الصالحة أيضا، والمراد من الأعمال الصالحة هو أداء حقوق الله وحقوق العباد. عندما يلتزم المرء بهذه الأمور عندها يجيب الله تعالى دعاءه. ندعو الله تعالى أن يوفقنا جميعا أن نعيش بحسب أوامر الله تعالى ويوفقنا لأداء حقوق العبادة والدعاء دائما. بعد الصلاة سأصلي صلاة الغائب على مرحومين. الجنازة الأولى هي للمرحوم شدري نعمة الله ساهي، الذي نظر حياته بعد التقاعد، بل خدم قبل ذلك أيضا بصفته مسؤولا عن عقارات الجماعة في مؤسسة صدر أنجمن أحمدية بالباكستان. توفي في 15 من يناير في هذه السنة في كندا. إنا لله وإنا إليه راجعون. جاءت الأحمدية إلى عائلته عن طريق السيدة حضرة حسين بيبي والدة حضرة شدري ظفر الله خان المحترم، إذ كانت قد ذهبت إلى قديان إثر رؤيا وبايعت هناك، وكذلك قد سافر إلى قديان الغلام أحمد المحترم، وهو الأخ الأصغر لنصر الله خان المحترم زوج حسين بيبي المحترمة والدة حضرة شدري ظفر الله خان المحترم، وبايع على يد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. وكان غلام أحمد المحترم جده المرحوم شدري نعمة الله. لقد وفق المرحوم لخدمة الجماعة في شتى المجالات، حيث كان أمير الجماعة لمحافظة حيدرباد، وناظم مجلس أنصار الله لمحافظة حيدرباد أيضا، وقائد خدام الأحمدية فيها، وناظم عقارات صدر أنجمن الأحمدية في ربوة بالباكستان. كان يداوم على التهجد من الطفولة، وحافظ على ذلك قدر المستطاع طوال حياته، وكان يحافظ على الصلاة جماعة، حيث كان يسعى للوصول إلى المسجد في كل حال ليصلي جماعة حتى في شدة الطقس والبرد والمطر أيضا. وكانت ثقته بالدعاء كبيرة، كما كان يكن تعظيما متناهيا للخلافة، وكان يولي حضور الجلسة السنوية أهمية قصوى. مرة كان الخليفة الرابع رحمه الله في جولة إلى حيدرباد قبل الخلافة، وكان بيت شدري المرحوم في طريقه، فتوجه إليه ومكث هناك قليلا. لم يكن المرحوم في البيت، فقال حضرته لزوجته أن تقول له أن يخدم الدين أيضا، ومع أنه كان سلفا يخدم الدين بصفته مسؤولا، إلا أنه حين تلقى هذه الرسالة بصفته خاصة كتب رسالة أبدى فيها قراره بوقف الحياة لخدمة الدين. كان دوما يسعى للوصول للمكتب قبل الموظفين الآخرين، كان صبورا وشكورا،
ويهتم بمساعدة الآخرين في المشاكل، وكان مسيطرا على نفسه، وكان هادئ الطبع، لم يكن يذكر مرضه العادي أو الألم لأحد. يوم كان موظفا كان يتقاضى راتبا جيدا، مع ذلك لم يكن ينفق على نفسه أكثر من اللازم، أو لم يكن يتفاخر بثروته، فقد عمل بمنتهى الإيمان والإخلاص، ولذا كان أصحاب المصانع يثقون به كثيرا. فقد عمل في مصانع النسيج، وحين بدأ ابنه العمل في صناعة النسيج في فيصل آباد عرض عليه العمل كثير من أصحاب مصانع النسيج دون أي ضمان، قائلين: يكفيك ضمان أنك ابن شدري المحترم. فكان المرحوم ذائع الصيت في هذه الصناعة. كان ينصح أولاده أيضا أن يكونوا على تواصل دائم مع الخليفة. ترك وراءه 3 بنات وابنين، وكان بفضل الله تعالى منخرطا في نظام الوصية. كتب أحد أعزائه أن والدي شدري نعمة الله المرحوم كان ابن عم شدري ظفر الله خان المحترم. ذات مرة علم شدري ظفر الله خان المحترم أن والد شدري نعمة الله المحترم عناية الله المحترم عاتب على ابنه نعمة الله لسبب، فكتب له رسالة: إني يوم كنت في باكستان عرفت أنك عاتب على العزيز نعمة الله، ولا أعرف سبب العتاب، وإنما أقول حين سافرت إلى بريطانيا ظل العزيز نعمة الله يتواصل معي ويزورني ما دام هناك، فكان قد جاء إلى هنا للدراسة. ثم عندما كان في سويسرا أيام مرضي فهناك أيضا بقيت على تواصل معه. ثم قال شدري ظفر الله خان المحترم: إنني أستطيع أن أقول بكل ثقة إني وجدت العزيز بارا متواضعا ونبيلا خلوقا ومعاولا مخلصا، ينبغي أن تفتخر بحقا بحسن أخلاق ابنك ودماثته. ثم كتب: ما دام العزيز نعمة الله خارج باكستان كان صالحا وكنت راضيا عنه، إنني أدعو له بانتظام، وإلى الآن أدعو له في كل صلاة، وأستطيع أن أقول بكل صدق إن عزيزي نعمة الله أكثر أعزائنا الثلاثة الموجودين في بريطانيا للدراسة نبلا وصلاحا. يقول أحد الموظفين في مكتبه: لم يكن يتعامل معنا قط كالمديرين، بل قد وجدته دوما صالحا شفيقا، وكان متواضعا جدا، وكان درويشا، ومع أنه حاز على أرفع المناصب في الحياة المادية وكان ناجحا جدا في عمله، كان يتسم بكمال التواضع، وكان يكن احتراما كبيرا للمسؤولين حتى لو كانوا أصغر منه سنا. كتب أيضا وهو صواب تماما أن المرحوم كان قد أفنى نفسه بعد وقف الحياة، لم يكن يرى فيه أي جانب من الأنانية. كلما حضرت عنده في المكتب وجدته في أغلب الأحيان مشغولا في ذكر الله. كان يراعي صلات الرحم كثيرا، لكنه إذا اصطدمت علاقات القرابة بنظام الجماعة كان يفضل نظام الجماعة. في ربوة احتل أحمدي أرض الجماعة وأشاع في الناس أن له علاقة القرابة بشدري المحترم، وهو كان مسؤولا عن عقارات الجماعة، لذا ينبغي أن لا يتحرش به أحد. لكنه حين علم بذلك شدري المرحوم عامله بشدة لم يبدها في الماضي قط تجاه أحد من المعتدين الآخرين. ذات يوم أخبرني شدري المرحوم إني لم أخاصم زوجتي طوال حياتي. كلما ذكرت له الخلافة لوحظ في عينيه بريق. مرة خطب ابنه فتاة، ولاحقا حين علم المرحوم أن حضرة الخليفة الرابع رحمه الله غير راضيا عن هذه الخطبة،
دعا ابنه وقال له: أنا لا أكرهك على فسخ هذه الخطوبة، وإنما أقول لك ما دام الخليفة الرابع لم يعجب بها فلن أشارك في حفل الزواج. عندها فسخ ابنه الخطوبة بنفسه. رفع الله درجات المرحوم ووفق أولاده أيضا لمواصلة حسناته. هذه هي الروح المتبعة في طاعة الخلافة من هذا الشخص البار تغمده الله بواسع رحمته. الجنازة الثانية للمرحوم ظفر الله خان بوتر من سكان قرية كيرتو في محافظة شيخبورا باكستان، فقد توفي في 9 يناير هذه السنة. إن لله وإنا إليه راجعون. كان أحمديا من الولادة، وكان والده شدر الله دتا المحترم قد قبل الأحمدية سنة 1928. وفق المرحوم لخدمة الجماعة كرئيس للجماعة في قريته كورتو في محافظة شيخبورا. كان المرحوم يحافظ على الصلوات الخمسة والتهجد أيضا، وكان يستمع إلى خطب بانتظام، وكان ملتزما بأداء التبرعات، وكان بسيط الطبع وحريصا على تربية الأولاد ويراعي أمورا دقيقة. ترك وراءه 3 بنات و3 أبناء. أحد أبنائه الداعي الإسلام الأحمدي ساجد محمود بوتر المحترم يعمل أستاذا في هذه الأيام في الجامعة الأحمدية العالمية بغانا، ونظرا لمسؤولياته لم يستطع الذهاب إلى باكستان لحضور جنازة والده. ألهمه الله الصبر والسلوان. فقد قال في الصغر: كان والدي دوما مهتمين بتربيتنا، فكان والدي يصطحبني المسجد دوما، وكلما جاء ضيف عرفني به بكل سرور قائلا: ابني هذا موقوف لخدمة الجماعة وسأرسله للدراسة في الجامعة الأحمدية. وبسبب ذلك لم تخطر ببالي قط دراسة أخرى قط، بل كنت دوما أقول سوف أدرس في الجامعة الأحمدية. نسأل الله تعالى أن تستمر حسنات المرحوم في أولاده أيضا، وأن يوفق ابن المرحوم الذي كان وقفه لأداء مقتضيات الوقف مراعيا العاطفة التي كان في قلب المرحوم عند وقفه إياه. تغمد الله سبحانه وتعالى المرحوم بمغفرته ورحمته ورفع درجاته. آمين ثم آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.